السفر العالمية الأمريكية انه بنهاية 2024 ما حيضل في زلم. هلا هو ضل في 10% 15، حيصير كل الشعب gays. oh my God، ننبسط يا عيني يا عيني، ما ضل في زلم. إيه، بتعرف شو راح يصير بنهاية 24؟ بنهاية 24 شو بده يصير؟ نهاية السنة هاي بطل في زلم، خلاص كلها gay العالم. لحق حالك، تزوج لك وحده، جيب لك منها ولدين عشان يكونوا جيات تستفيد منهم. والله والله تستفيد منهم. الحمد لله على نعمة. الحمد لله. أنا بعشقك، أنا أنا كلي لك أنا. تحضر الدراسات العالمية أن تخبوا هيك أشياء في البيت لنهاية 2024. نحن تعتزوا كثير شباب ونساء. أنا معكم العرافة كاترينا المتحولة جنسيا من قبل الحدث من نيويورك، تابعة على الكوكو كوكو والهوكو هوكو. أنا بعشقك، أنا بنصح على جميع الناس خبوا من هذول الكاتو حياتي، خبوا خبوا حتستفيدوا منهم. مباشرة من بداية شهر 3 خبوا عنكم شيء هيك دوائر، شيء طويل، شيء هيك خبوه، لأنه حيجي أزمة. يا ويلي يا ويلي الأزمة. وأنا عندي يعني مصادري الخاصة مثل ليلى عبد اللطيف، ما حدا أحسن من حدا، كله عم يبرج ويعرف، وأنا اللي عرفت وبرجت أضرب يعني. عرفتوا علي؟ ديروا بالكم، خبوا من هالقطع، لأنه يمكن يجيكم يوم نلاقي العالم كلها اللي هيك مسوية لورا. يي معقول يجي هاليوم؟ معقول يجي هاليوم؟ ما يجي اليوم، كل خلاص كذابة انت. والله خاصة المستشرفين، وخاصة اللي في أمريكا، اللي مستشرفين اللي في أمريكا. وصلت الرسالة يا حلوين. أحسن ما تتركوا مكانكم وتروحوا تسافروا وتدوروا في هاي حياتي. وصلت الرسالة يا حلوين ولا ما وصلت؟ إذا ما ضبيت لسانك بدي أحط لسانك بطيزك وأخلي كل ميشيغان تعرف شو أنت. وصلت رسالة يا حباب ولا ما وصلت؟ أنا أشكالك أشتريها وأبيعها مثل ما أنا بدي، لأنه أنا كاترينا الملكة. عرفت علي حبيبي؟ أيوة، ضب لسانك عشان ما أحط لك بطيزك يا ممحون، يا ممحون. اوردراتك كلها عندي، ها لو فلتت خلي هو مش عارفينك، بس انا باكد اللهم عافينا بس. والمصحف انا ما بخاف من انسان يتنفس بالحياه، ترى انت مجنون، ترى انا شاري الستره بس هون، ولا بدي اشتري الفضيحه كل يوم عرس لواحد فيكم بالاسم وطز. روح خريها، شو بدك تسوي؟ شو بدك تسوي؟ روح خريها، شو بدك تسوي؟ المهم اكون فضحتك انا مش حالي. تقدموا ضب لسانكم. عم شو بضاعة، ناس ممحين مو محصلة زلم. يا اخي تعرف برايك انت.